سلام شيرات، ان شاء الله تكونوا كاع لاباس عليكم وفي احسن احوالكم. جيتكم une nouvelle vidéo، ان شاء الله يا ربي تتونسوا بها وتستمتعوا بها تاني وتستفيدوا منها كما العادة وكما عودتكم. اليوم رايحين تشوفوا معايا شحال حاجه، رايحين تشوفوا معايا تاني وصفات من وصفاتي السريعة والسهله والبنينه، وزيد راح نتقاسم معكم زوج وصفات، وزيد رايحة نتقاسم معكم تاني مشترياتي اللي راني نعتمد عليها بزاف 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 وتاني من نشريها. ورايحه نتقاسم معكم واحد الخرجه غادي تستمتعوا بيها بزاف بزاف بزاف. الخرجه غير هنايا عند وين نسكن في ال quartier تاعي، ودوك تشوفوا كيفاش الاجواء اللي عندنا هنايا. ديما كما عودتكم نبدو la vidéo بقهوتي اللي ديما خصني نجمع عليها ونتشايخ بيها، وكل خطره واش ربي يكتب. اليوم رايحة درت la confiture تاع la fraise، vraiment جات واحد la confiture جات بنينه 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 بنينه. راح نتقاسمها معكم la recette، بصح ماشي في هاد la vidéo. ولا les petites brioches اللي راكم تشوفوا فيها هادو، normalement راني déjà قسمت معكم الوصفة وليت نخدمها غير هكاك، بريوشات صغيرين هكا صغار هكاك، الواحد الصباح من ينوض ولا يلقى واش ياكل. نديرهم في ال congélateur، franchement يقعدوا كيما هما. نحميهم في ال micro-ondes واحد 30 secondes وتقول راني طيبتهم وخرجتهم من ال four عادة كينا جدد. شهيتكم في الجنة ان شاء الله. و pour la confiture ان شاء الله la recette راح نتقاسمها معكم في la vidéo الجاية ان شاء الله لربي يكتب. alors اليوم فطورنا خفافي. انا des fois كيما قلت لكم كي نبغي نخرج ندير فطور غير خفافي. نهار اللي نكون قاعدة و plus نطيب لليل، زعما des fois كي نكون هكا طياب plusieurs plats. ولا اليوم راح نتقاسم معكم وصفه الروز. je sais pas الا كانت قاسمتها معكم déjà من قبل، بصح تجي بنينه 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 بزاف. هنا في قدره تاعي درت شوية تاع بصله رابيتها، bon انا ميكسيتهم في ال hachoir، درتها رقيقه، نتوما ديروها في ميكسوها ولا رابوها. وهنا زدت الكفته، درت لها غير شوية ملح شوية حرور، هذا ما كان. وانا نبغي ندير الكفتة تاعي صغيرونات كيما راكم تشوفوا كيما هكا. انا نبغي الكفتة صغيرة هكا مكوره صغيره، premièrement طيب لي بالخف، و deuxièmement تجي زاكية في الماكلة تاني ما تجيش هذيك اللي تجي في كي قالت القرجومه. bon درت البصله ودرت الكفتة ودرت تاني قليتهم مليح مليح مليح. درت تاني جوج سنينات تاع الثوم، voilà ربيتهم تاني مليح. ودرت حبه زروديه درتها rondelles، وراكم تشوفوا en même temps راني نقلي نقلي نقلي. هذا هو السر النجاح والبنه اللي تعطيه لك في القليان تاع الروز. انا هنا زدت ثاني مغرف تاع كبيرة تاع طوماطيس و concentré، وزدت لها تاني العطور. العطور هو الحرور، الملح، سكينجبير، شوية تاع قرفه، حبه الهيل وحبات الكبابه، وتاني ونزيد لها حبه تاع القرنفل، نزيد لها ورقة تاع زوج ورق تاع رند. وهنا راني نملح تاني ونخلي، راكم تشوفوا راني منقصه على النار، وراني هنا زدت الملح وزدت تاني مغرف كبيرة تاع سكر. تقولي لي علاه تزيديها؟ انا طبيعتي كيما هكا، وعلى بالي كاين اللي يقول لك لا مضرة للصحه. كل واحد وطبايعه. تبغوا ديروا مغرف تاع عسل ديروا مغرف تاع عسل. انا لو كان ما نزيدهاش هذيك المغرف تاع السكر، سبحان الله تجيني ناقصه بنه في الماكلة تاعي. bon قليت مليح مليح مليح، وراكم شفتوا زدت لها شوية تاع ما باش ما تنحرقليش هذوك les épices et tout. كي نكون نقلي خليت presque الكفتة تاعي طابت. كي نقول لكم باللي طابت الكفتة طابت، ça y est. عادة كي تخثرت هذيك المرقه تاعي الاولى تاع la sauce وطوماطيس concentrée، عادة كينا نحط هذاك الروز. انا هنا نسيت باش نقول لكم باللي في الاول كاع درت الزيت زيتون مع الزيت، دائما ندير هذا ال mélange تاع entre les deux. bon ومن بعد قليت الروز تاعي بعد ما شللته مليح، ومن بعد عادة كي قليته مليح تاني مع هذوك les épices، وزدت لها هنايا الماء يكون مغلي. الماء العبر تاع الروز. هذا الروز ماشي بسماتي، قادرين ديروا روز بسماتي، بصح هذا الروز واحد اخر، هذا الروز اللي يكون ابيض طويل، voilà. ومن بعد مرقت ب 3 mesures، كيما حنا نقولوا عبار تاع ما في ثلاث عبار تاع ما، plutôt عبار تاع روز في ثلاث عبار تاع ما. يكونوا مغليه ماشي بارد ولا، ونبلع عليه. وكل مرة خصني نحركه، هذا الروز لابد تحركوه كل مرة، حركوه، نقصوا عليه النار وخلوه يطيب في خاطره presque يتشرب. شوفوا الماء وين كنت دايرته انا وها هنا تشرب. انا السر في البنه وفي السر باش يقعد لك الروز تاعك ماشي معجن، ما تكثرولاش الطياب. وكي تشوفوا ça y est بدا يتغزز هكا شوية وتبقى الحبة كشغل transparente في القلب، حبسوا الطياب تاع الروز. انا عطيتكم المقادير بالضبط باش يجيكم نيشان الروز تاعكم، وما تبلعوش عليه كي يطيب. كي يكمل الطياب مش قاش تبلعوا على الروز، كيما les pâtes كيما الروز كيف كيف، parce que كون تبلعوا عليه تما وين غادي يزيد يكمل طيابه ويتشرب لكم، يولي لكم خبزه. Bon، شوفوا الروز انا تاعي كيفاش يجي. ودائما كي نبغي نحبس الطياب تاعه خاص يكون كشغل جاري، ما يكونش هكا ناشف. انا هنا ça y est راه طاب وكشغل نشف و ça y est برد presque. Voilà، انا دروك هنا نعطيهم لهم ياكلوا شهية طيبة. Voilà، هذه هي l'astuce في الروز. الروز ما يليقش تخلوه ينشف بزاف. ودروك ننتقلوا مباشرة للكاطو اللي غادي نوجدها لهم لل goûter باش هكاك نسبق. انا des fois كي يكون عندي الوقت راني نخدم ال gâteau à l'avance باش هكاك ال goûter ولا يكون déjà كلشي واجد. هنا غادي ندير un petit gâteau ساهل ومعروف وباينه بلي كاين بزاف اللي يعرفوه، بصح انا هذا شنقول لكم يعجبني وخفيف ظريف وساهل. شوفوا الحاجة السهلة اللي تخدموها غير كشوا فيها هي اللي تكشر تقلع عليكم المحاين والتعب، وراكم عارفين حنا نبغوا. انا واحدة من الناس اللي تبغي plus ت profiter من الحياة، ماشي تقعد غير في الكوزينة وتهمبير والدار et tout. Bon، انا هنا درت غير زوج حبات تاع بيض ودرت نص سكر، كاس تاع اتاي تاع سكر. كاس تاع لاتاي تاعي ماشي من هذوك الكيسان تاع الصغار، هما هادو الكيسان اللي شوية جايين شغل شي كبار شادين رواحهم. درت ثاني كيس تاع فانيليا، وتاني كيف كيف نفس الكاس رايحة نعبر به هذوك المقادير اللي جايين. درت نص كاس تاع زيت، voilà، ونحرك غير بال fouet، ما تجبدو ni batteur ما والو. Voilà، ساهله ماهله، والكاس غير واحد راني نعبر به ونعاود باش بقاش تخرجوا كاع المواعين. Voilà، انا هنايا درت تاني نص كاس تاع حليب. الحليب ماذا بكم تاني تجبدوه من قبل ما يكونش بارد. زدت لها هنايا مغرف تاع شوكولا تاع الطلي، قادرين تستغنوا عليها بصح تجيك شغل معلكه. ومن بعد رايحة تاني نزيد لها هنايا زدت لها تاني زوج. انا اني نعبر بالمغرف الصغيرة، مانيش نعبر بالمغرف الكبيرة باش نقول لكم نيشان. Voilà، هنا درت كي درت المغرف الصغيرة تاع شوكولا الطلي، زدت تاني هنايا 3 مغارف تاع cacao en poudre، الكاكاو اللي ما يكونش حلو. Voilà، ودائما خصنا نغربلو الكاكاو تاعنا، الفرينة والخميره تاع ال gâteau. Voilà، tout le temps خاصكم تغربلو. هنا درت غير كيس واحد، الكيس تاعي تاع الخميره يدير 11 غرام، لخاطر شوفوا كل واحد وبلاده وكل واحد شحال يرفد الكيس تاعه. انا درت 11 غرام خاطر حنا في 11 غرام تجينا نيشان في les gâteaux. وهنايا درت تاني درت كاس الاول تاع الفرينه، الكاس يجي معمر، voilà، normal، وزدت لها نص كاس. راكم تشوفوا مقادير سهلة وبسيطة وتكون كاع عندكم وقادرين في ظرف ساعة ولا تخدموا هاد ال gâteau facilement، ما يكلفكم وما يغلبكم. Voilà، انا هنا راني déjà شاعله le four تاعي à 180 degrés. ديما كي تبدو تخدموا un gâteau خاصكم تشعلوا en même temps الغاز تاعكم باش هكاك يكون déjà شاد la température تاعه، parce que هاد les gâteaux اللي كيما هاك ما يليقش اللي فيهم الخميره، ما يليقش تخلوهم بزاف يقارعوا حتى ال four يحمى، c'est-à-dire voilà يكون ما تجي تكملوا la recette تاعكم نتوما تكونوا ça y est ال four تاعك حما. انا ندير la chaleur tournante ventilée. وهنايا جبت ال moule تاعي. ال moule تاعي شوفوا راه شغل الشاي شوية عريض جاي، je pense ما نقول لكم 28، يكون dimension تاعه تكون 28. وهنايا شوفوا la couche راهي رقيقه، vraiment راها رقيقه هنايا. Parce que انا درت la couche تاع الشوكولا. parce que درت غير زوج حبات بيض ودرت غير بالنص تاع النص تاع الكاس تاع الاتاي، كيف المقادير راها قليله بزاف. دوكا هنا دوك ينتفخ لي يجيني سوا سوا، والكاطو غادي نزيد ندير له une crème وندير له شوكولا، هذيك هي يجيني كشغل مع البلاطو. دوك تشوفوا مع la fin. voilà نخبطه غير شوية كيما هكا وندخله لل four يطيب لي 5 دقائق، ما يقعدش بزاف، واحد même pas 5 minutes، 6 minutes كي يتغلب. دوك تشوفوا نتوما دخلوا له خدمي كيما هكا، تعرفوا بلي راه ناشف. normalement ça y est راه طاب. كي شيت الخدمي تاعي وتقبته كيما هكا parce que غادي نفخه. هو شوفوا راه déjà يجيه هشيش الكاطو هذا، يجيه هشيش، بصح انا بغيته يجيك شغل شوية مويه. alors زدت له شوية تاع حليب، الحليب يكون بارد ماشي حامي. voilà ماشي بزاف، قرب واحد نص كاس، ماشي بزاف. وكشغل بالمغرف تاعي نبقى نشرب فيه partout. بغيتو ديروا ال sirop، انا ما بغيتش الحلاوة بزاف، نقص شوية من الحلاوه، درت الحليب. تبغي ديروا اللي ما يبغيش غير بنه الحليب، قادرين تزيدوا فيها مغرف تاع كاكاو ولا شوكولا تاع القهوة تاع الصباح. voilà خليته يبرد على جهه، ودروك راح نطلع la crème تاعي. شوفوا انا هنايا درت غير petite quantité، فهمتوا؟ مش قاش ديروا بزاف. نفس الكمية تاع ال crème dessert اللي حطيته تاع ال flan، c'est un crème dessert، c'est pas un flan. chocolat درته، تبغوا ديروا goût اخر ديروا goût اخر، انا هنا قعدت في ال goût chocolat. alors درت نفس الكمية تاع la poudre chantilly. voilà قادرين تعوضوها بالكريمه entière، la crème entière تاع 30%. voilà les 30% هي اللي طلع لكم، الاخرين ما يطلعوا لكمش. وتطلعوها مليح وتزيدوا لها شوية تاع سكر. voilà وتزيدوا لها تاني crème dessert. هنا شفتها كشغل جاتني قليله شويه، alors زدت لها زوج مغارف صغار تاع قهوة تاع la poudre de chantilly. انا la poudre de chantilly تاعي نشريها من البلاد، نجيبها معايا من البلاد. voilà هي مخيرة صراحه، هي مخيره. انا كنت نشري هنا تاني تاع التراكه، ما عجبتنيش بزاف، فيها واحد البنه ما عجبتنيش، لكن تاع البلاد تاعنا هي المليحه. اللي ساكنين في الغربة هنايا، كي تنزلوا للبلاد جيبوا هذاك البيدو الكبير، voilà هذاك تاع 5 كيلو يشد لكم علامة كاع العام. voilà شيرات، هنايا انايا طلعت la crème تاعي وحطيتها مباشرة parce que دخلت الكاطو تاعي في الفريغو باش يبرد لي، parce que كون تحطوها directement la crème راها كي شغل طيح لكم. هنايا ذوبت une tablette de chocolat مع زوج مغارف، قريب 3 مغارف تاع كيقولوا له الزيت. voilà زيت عادي، ندوبهم مع بعض باش كي نحط الكاطو تاعي يجيك شغل هاد la couche تجي من الفوق تجي طريه، ما تجيش هذيك اللي تجي يابسه، كي تقطعيها تجي يابسه. voilà alors حطيت la crème تاعي وحطيت هذيك الشوكولا، وهنايا كانت عندي تاني الاولى c'est chocolat au lait، والزاوجه درتها chocolat noir. باش ندير هنا درت غير واحد هكاك 3 تابليت ولا même pas 3، 2 تابليت هكاك، des tranches plutôt، ماشي tablette، parce que des tablettes، une tablette c'est كاع وحده قابصه تاع شوكولا. درت غير واحد deux tranches هكا ولا ذوبتهم في ال micro-ondes، زدت لهم تاني شوية تاع الزيت باش تبقى لي شغل liquide، ما تجيش يابسه، parce que كون ندخلها الفريغو راها تيبس لي، وكي تيبس لك كي تقطعيها راها تتهرس لك. voilà وزينتها كيما هاد الموديل اللي ساهل ماهل وشهيه طيبه، ويجي عندكم un bon dessert للقهوة تاع ال goûter سريع. عشان نقول لكم هاد الكاطو يجيكم facile والله تخدموه. شوفوا غادي كي تخدموا خطره وياكلوه وليداتكم وتشوفوا النتيجة كي دايره، اكيد رايحين كل مرة تخدموه، كل ساعة ساعة تخدموه، parce que خدمته ساهله وما فيش مقادير بزاف ويجي بنين بنين بنين. قادرين تعاودوا الشوكولا بذوق اخر، قادرين تاني الكريمة ديروا لها تاني un autre، ديروا لها un flan ولا ديروا لها yaourt aux fruits ولا même حاجة اخرى، وصراحة يشهي بزاف. ودروك راح نتقاسم معكم مشترياتي خفافي. انا وليت نشري بزاف صوالح يجوني moins cher من ال Action، par exemple le papier sopalin وهادو تاني les papiers تاع cuisson، que ce soit en feuille، parce que كاين هذا اللي يجي ال marron يجي en feuille واللي يجي blanc يجي rouleau. Des fois ما نستحقش كاع une feuille، alors نجبد غير حاجة قليله. وكاين هادو كاع اللي نشريهم انا دروك من الاكسيون، يجو هما ال moins cher كاع في les magasins، ما كانش moins cher que هو. هادو نستعملهم لل air fryer، ونستعملهم تاني للكوشه، ونستعملهم des fois كي يكون هكا خبزه صغيرة ولا تبغوا طيبوها، ولا au lieu اللي تدو une feuille de cuisson اللي تاكلكم بزاف ويبقى لكم منها من بزاف. Alors نستعمل هادوك شغل يجو مقطوعين et شغل يجو سوا سوا. وكاين هادو تاني les sacs de congélation، وتاني les sacs de sandwich اللي نستعملهم بزاف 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 بزاف. صراحة ينفعوا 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 في كلش. تبغوا تدسوا فيها الماكله، تبغوا تدسوا فيهم، انا ندس تاني نديرهم congélation pour la viande، الماكله، الحاجة كي نكون هكا تاع les fruits، les surgelés، كلشي راني ندير في هاد les sacs zip. Vraiment شيرات راهم ينفعوا، وكاين الكبار وكاين ال moyens وكاين كاع هادوك الصغار تاني. هاد le produit تاني تاع ال salle de bain، شوفوا pour حاجة اللي تكون فيها تاع ال inox ولا chromé ولا، نقول لكم صراحة ينقي ويقلع كاع هادوك، يرد كلشي، كلشي يرده يبري، voilà، كلشي يرده يبري. اما بالنسبة للجافيل، راني نشري هاد تاع لاكروا تاني من الاكسيون، وراه moins cher في اكسيون. هاد الجافيل يجيك شغل ما يجيش liquide، يجي هذاك العاقد، يجيك comme du gel. Vraiment يجي كي تحطوه في بلاصة ولا راه ما شغل يقعد، voilà. انا نسحقها بزاف الجافيل، نسحقها في ال salle de bain، اي حاجة بيضة يبيضها لك، حاشاكم تاني toilette، l'évier، كي تكون حاجة بيضة ولا ما كانش كيفه. ونشري تاني هذوك les pastilles صغار، راني نديرهم دائما في les cuvettes تاع التواليت حاشاكم. كاين هاد ال produit اللي نستعمله مؤخرا ما نستغناش عليه، كاين واحد بال goût تاع ال citron نستعمله في الكوزينه، كي شغل ينقي لي و en même temps يخلي لي واحد الريحة شابه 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 بزاف، تقول راني دايرة désodorisant في الدار. وكاين واحد اخر تاني ريحته كيما ريحه البارفان تاع الرجال، alors راني déjà سبق لي وريتها لكم. وكاين هاد le produit dégraissant، شوفوا la plaque تاعك، le four تاعك، المقالي اللي تكون محجرين بالزيت بالشحومات، ال plafond وين كاين la plaque، وين كاين هذيك la graisse، شوفوا ما كانش كيف هذا le jaune. وكاين هاد ال produit صراحة يطلق ريحه شابه بزاف. كاين deux parfums، كاين هذا je pense le rose، وكاين واحد اخر جاي en jaune. Alors هذا ديريه في ال sac poubelle حاجاكم قبل ما تحطوا فيها les ordures ولا، وتبقى لكم الريحة حتى اللي تخرجوا ال sac تاعكم. نديره في التواليت حاشاكم، ونديره ثاني في ال salle de bain وين كاين les petites poubelles تاني، ونخليهم كيما هكا. وهنايا هاد les sacs poubelles، شوفوا les sacs poubelles حاشاكم كاين فيهم des qualités، كاين اللي مليح وكاين اللي ماشي مليح، كاين اللي غير يدير هكا ينتقب ولا. انا هذا اللي نستعمله تاع 100 لتر، voilà، هذا تاع 100 لتر يجي كبير، باش كي ندخلها في la poubelle تاعي يبقى لي dépassé منا ومنا في الحواشي، باش هكاك la poubelle تاعي كي نجي نرفدها يبقى لي تسع ونقد نبلعها. و même la qualité تاعه تاني جايك شغل مزير، ماشي هذاك البلاستيك اللي يدير هكا ينتقب. كاين هاد les économes على الخدمي راهم معروفين تاني بزاف، vraiment هادو عمليين بزاف وجايين قاطعين. حتى les cotons disques راهم جايين رخاص بزاف تما، كاين العريض وكاين هذوك الصغار، انا نشري لي زوج parce que نستحقهم في زوج. وهنايا لقيت تاني هادو les faux-cils، شوفوا كاين بزاف الموديل تاع les faux-cils في اكسيون. هادو جابوهم جدد، صراحة شابين بزاف، و même كي ديروهم تحسبوا باللي vraiment جايين naturels، ماشي هادوك اللي باينين بزاف ولا flashy بزاف. والحاجة اللي عجبتني تاني بزاف كشغل قادرين تبلاصو غير هكا quelques cils منها هكا في الطرف ولا. انا ما نكذبش عليكم ما نديرهمش دائما، بصح نبغيهم مين تكون عندي هكا une soirée ولا خرجه ولا عرس ولا. وحاجه اللي مليحة تاني عجبتني فيها la colle، وفيها تاني en même temps le ricil اللي شغل يكاشي لك هذيك la colle كي تجي بيضاء من الفوق ولا. Mais sincèrement سييتهم et tout، mais vraiment شابين ملاح تاني. وكاين تاني هادو، شريت هاد les boîtes، هادو عمليين بزاف بزاف بزاف، surtout في الفريغو. انا نستعملهم في الفريغو بزاف، ندير فيهم les fromages، ندير فيهم الزيتون، ندير كل وحده واش درت واش ندير فيها. Pour l'instant انا عندي je pense ربعه، وحده ندير فيها الفروماج، وحده ندير فيها les petits fromages Kiri، هكاك الحاجة تكون شغل les petites pièces ولا، ونزيد كي نحط في الفريغو نحط وحده فوق وحده. ما نبغيش هذاك ال paquet اللي يجي en plusieurs en même temps، parce que ما فيش البلاع وما يتبلعش ويدخل له الهواء وماشي عملي بزاف. ونشري تاني انا، شوفوا شريت هادو les déodorants نارتا و Dove. ملي كنت في دارنا، ملي كنت عندك jeune fille، نموت على هاد les marques. هادو هما les marques تاوعي اللي نبغيهم بزاف، وصراحة ما نبغيش نبدل بزاف انا les marques. انا الحاجة اللي تعجبني ما نبغيش نبدلها. وما كانش تاني كيما هاد le stick تاع Dove. Dove هو المخير في الروايح، voilà، في les sticks، في les déodorants، في كلش. ولقيت هاد le rouge، c'est pas un rouge à lèvres، c'est gloss، voilà. في ال départ انا كنت حاسبته غير هكا transparent، ساعة صراحة عجبني بزاف. من بعد صار له كيما هذاك ال gloss تاع Rouge Magique تاع البلاد اللي نشروه، voilà، هو جاي gloss. دوك شوية يولي لي شوية rose، ما يوليش هذاك الاحمر الاحمر. انا يعجبني هذا تاع الشنايف شغل يولي شغل شوية rose، يولي naturel. Même pas je pense خلصته même pas 1 euro وخرج علامه. وكاين هاد les petits crabes تاني جايين غير صغيرين هكا، راهم ينفعوا تاني des fois في الدار كي تكونوا هكا في الدار. انا نبغي هادو الصغينونين هادو كيما هكا، شريت في l'argent، شريت في ال doré، parce que انا عندي بنت. وكاين هاد les bracelets تاني راهم يخرجوا علامه، ما يكحلوا ما والو، vraiment يقعدوا كيما هما. شريت هاد les modèles، شريت ليا وشريت لبنتي تاني. وشريت تاني كنت déjà شريتهم من قبل واحد les coupelles هكاك، كاين الصغار وكاين هذوك الكبار، راهم معروفين بزاف هنايا. هذوك كنت شريتهم من قبل، mais بغيت نتقاسمهم معاكم في هاد المشتريات، voilà. هادو الصغار vraiment عمليين تاني في les desserts، وحتى الكبار تاني عمليين تاني في les desserts. ودوك من بعد دوك تشوفوهم معايا في الحطه تاوعي. Alors بعد ما كملت راح نوريكم كي يكون عندنا ال cortège، راني كلشي نخليه ونروح نطل. اليوم نهار السبت، حنا السبت عندنا بزاف فيها العراس، تلقي les cortèges، نلقوا واحد les ambiances vraiment، وخاصة داك الطبل تاعهم، que ce soit تراكا، مغاربة، جزائريين، توانسة، من كل بلاد نسمعوا الغنى تاعهم، واحد l'ambiance. Alors كاع يخرجوا، كاع يتفرجوا، كاع يبروفيتو. واليوم كان كاين في ال parc تاعنا وين سكننا انا في ال quartier، كانوا دايرين un festiculture تاع le quartier. Alors دايرين من كل بلاد اللي بغات تحط صوالحها un stand كيما هكا وتبيع، voilà، que ce soit صوالح ولا ماكله. Alors الماكلة هي اللي غلبت بزاف، parce que كانوا الغاشي بزاف، شنقول لكم، دايرين طوابل مجمعين. Bon انا ما بغيتش نفيلمي كاع الناس، parce que راكم عارفيني بلي ما نبغيش نفيلمي الغاشي، بصح بغيت نفيلمي لكم واش كان كاين في ال parc في هاد ال marché. صراحة كانت واحد l'ambiance magnifique. ومن بعد تلاقيت بجاراتي، كانوا مجمعين في ال parc، كانوا مجمعين على قهوه، عرضوني شربت معاهم، كتر خيرهم، وفوتنا واحد الوقيته علامه. نشكرهم من هذا المنبر ونقول لهم ربي يخليكم وربي يجمعنا ان شاء الله غير في الخير. اللي وصلت معايا حتى هاد la vidéo، حتى لهاد الدقيقه، ماذا بيها تخلي لي un like، un commentaire، وتبارطاجي مع احباب. انا خليت لكم الخير ان شاء الله، ونتلاقاو في فيديو اخر ان شاء الله. تبقاو على خير.